اش قلت لي؟ اهلا. الو الو. الو الو، اهلا بالشبيبه، ça va؟ ça va. لاباس عليك؟ هاني صيافي. صيافي، باهي الصيف، team صيف ولا شتي انت؟ انا team صيف. صيافي انت. على الاخر انا team صيف، اما تعبني الصيف السنة. صيف سنة تعبنا الكل، لا نوم لا ضوء لا لا ماء. لا ماء لا بحر لا لا شيء. réseau لا. والله يتعب صيف السنة. شنو الامور ما؟ والله بحر. بحوري. بحوري بحوري، انا نبدا نستنى في الصيف يواتيني. باهي الصيف، déjà ما شاء الله تبرنزي normalement. بديت. en مازال. train de bronzer. مازال. انا زيد مازال. بيدي هاني متبرنزي. نكته. فدلك البحر ما ريتوش، والله لا ريتو البحر. يا والله احوال. تحياتنا مدام، نقول لك مدام ولا؟ اميره bon. اميره واه. عندي الاولاد. أمورة. الاولاد في ال résidence وين انا نسكن، كل مرة يبداو يلعبوا في الكوره، كل مرة tata. نحيني من tata ساعة، والمساجات بربي ما عادش تبعثوا لي مساجات tata. اميره تربيشه شنو؟ كل واحد كيفاش تربش بيا. اموره رورو. اموره، الاميره، ميرو. ميرا. لا ميرا. ميرو. حسيلو عاد الاولاد كل مرة يجيبوا الكره في البركون نتاعي، نخرجوا يقولوا لي سامحنا tata ولا سامحنا مدام. يا ولادي مانيش مدام. لاني tata ولاني مدام. كل يوم راني نرى فيكم مانيش مدام، اميره. ديما شافوك في المسلسل مثلت ام وكل. آه، donc كبرت في عينيهم. اي صحيح، يقدروك ولا؟ انا بيدي فريال جراج اول ما قابلتها حاشم، عرفتها كيف، ومن بعد طلعت فيري معناها. فريوله، فهمت؟ هيك وجوكم باش. اي كيفاش الشبيبة اليوم؟ اول commentaire ها. احلى اميره، تبين عمرك 17. اه شيخت شيخت. اي محسوب ما مانيش بعيدة برشا على 17. ايه هذوكم هما يا اخي قد max 20. ربي كبرنا. في طاعته والله. انت ما عرفتش بك، ما عرفتش قداش عمرك يعني. مش لازم، حتى انا ما نعرفش. تعرفش قداش عمري؟ لا. مش لازم. والله اخي لازم. لا لا جنا كان chiffre. والله. يعجبك شي كان زيد. chiffre، والله. هذيك هي الحياة. وتسهر شنيا، matinale ولا ليالي؟ لا لا، ليالي. ليالي ها. هذيك المشكلة ليالي. عليه مشكلة باهية يا ساعة. خاطرني نحب نقوم بكري، donc نولي ما عادش نجم نقوم بكري. سخونة الصباح وتوا صيف، وين باش تمشي الصباح؟ يا عرفت بحر يا في الدار. صحيح. مسكر على روحي الدار. donc اصبح راقدة وكذا وركش على روحك، في العشية يخرج تفرهد هكا كذا، فهمت؟ انا بدي ليالي راه. جيت بحذاكم ايناس مالا. جات بحذانا ايناس. اش تحكي؟ تشكلي منك ايناس. قالت لي كبسة عليا ومش خليتني على راحتي فهمتي، وانا قلت لها انا موجود. ساعة سيبتها شوية في الصيف تسرع. سيبتها ولا شيء. قلت لها نتقابلوا. نتقابلوا يا رمضان الجاي. لا والله جات ايناس زاد عملنا جو الحقيقة، مسكينة طاحت ايناس جات. كيف؟ بديتها تخمرت كاينة. ربحتني في البيبي فوت وتكبري بالكورة. ضاربة ضربة. énergie باهية. ما شاء الله عليه، ما شاء الله. توا ال énergie هذيا. هاوك هاو حضرها توا رمضان. كدريها. هديها صحيح، دخلها stage. حطها في coin وكاهو. وشنو هي الاجواء، شنو هي الانطباعات على المسلسل؟ والله المسلسل vraiment خدا succès كبير ياسر. توا العباد كي تعرضني ويني بنتك؟ اول سؤال. ويني؟ اكل عيطوا لك tata. قال لي ويني بنتك ولا باش تعرس انت ونضال. ونضال ولا هذوما طلبات الجمهور. باهي باش نقص عليك بالعسل، عندي زوج حاجات اللي نعملهم، شنو تشرب؟ ماء، jus، غازوز. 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 عندنا غازوز، نقول لك شو عندي في الكل. اي اي خلينا نشوف. روحي في قهوة. خلينا نشوف، انا راني اول مرة نحضر live donc خلينا نفهم بنتي شو système. فما هاك الجاسوس وقول لي هذيك بوغا موخيتو هذيك. الخضرة. الخضرة هذه. فيفا. هي باهية. فيفا تفاح هذه. هي نحبها. ميرسي. صح. اما باهي l'espace نتاعك هذا يعجبني. ماكش جالسانة؟ لا لا لا، ça va ça va. والله l'espace هذايا خلينا نفسر لك عادة، نحن ما l'espace نتعرفوا ساعة. نتعرفوا. بديت تعرفنيش نعمل منين جيت شكون هي انا، ما عندكش فكرة كبيرة نصاب. لا تبعت. ايه ما تبعت. تبعت les interviews اللي عملتهم. البودكاست. البودكاست ويات. خلينا نعمل معاك story باش الشبيبة يخلطوا علينا story déjà كي يذكروا فينا. محليك تتا. السلام عليكم. نسيت sacoche. sacoche سميع يا غالي، تحياتي بصراحة نشرفك. سلام. حلو الشميز عزيز. شقاوي. والله منور خويا. c'est bonne soirée. à toute يا حوت. bye. نعم story. الشبيبة نهار 16 اليوم ومانيش وحدي كالعادة، منور بوجود ما مش نقول لك تاتا أميرة، نقول لك ميرا معانا، أميرة درويشة، هي الفنانة القديرة الجميلة الممثلة برشا حاجات. مرحبا بك في monde الشبيبة. عايشك عايشك. اليوم باش تكتشف الهبيل على قاعدة. اي ونساهم فيه. لا لازم تساهم فيه برشا زاد. انا ريكشين live، اخلطوا علينا كي تحبوا تتفرجوا. وانت ميرا يا ميرا بيه احكي لي. خلينا نفسر لك ال concept اللي انا عامله توا. اليوم نهار 16، عنده 16 يوم توا وال live يمشي H24. donc العباد اللي معانا في ال live يتفرجوا فينا، ناكلوا، نرقدوا، ندوروا، نلعبوا ping-pong، نعوموا في piscine، نلعبوا baby foot، تجي 6 متاع الصباح نخرجوا ناخذوا فطاير من مرسى. جوبا story. جوبا live. جوبا live. جوبا live. جوبا live. donc هذا concept اسمه سباتا، اللي هو معناتها تعمل كل ماراثون، يجي من ماراثون. donc سباتون هذا انك تقعد حال live ما يتسكرش ال compteur هذاك، ريتو ال compteur هذاك 123 او كمشي وينقص 26 ثانية 25 ثانية، هذاك كي يوصل لصفر ينقص ال live. باهي. عمليا وانا عملت نفس ال concept، قعدت 64 يوم ما تحركش من الدار. لا نخرجوا نجموا نعملوا des activités. المفيد تقعد live، المفيد تقعد ديما فما حاجة موجودة، خاطر هما تو الاولاد هذوما اللي معايا الكل، الاولاد الكل اللي معايا هذوما يعرفوا اصحابي معناتها يعرفوها. donc لازم فما حاجة في ال live، لازم ينكوروا. هذايا لوزه، هي لوزه باش ترقد هوني. تحب ترقد في الكنافي ولا شو اسمه الكوفيه. الكوفيه عارف ايه. قلت لك والله بلاصتها هذه. انت بحذينا. يا لوز ايش يا لوز. gentille. ليش جوها باهي كتكوتة لوزة. زينة. ريت محليها. تقتل. عاقلة عويقلة مسكينة محليها، أما الأخرى نكرهها الحقيقة. ليه؟ لا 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 لا. caractère آخر وكهو. يا بنتي مش caractère. صغيرة يا بنتي عفست لي على قدري وكرامتي. الدار نسيق فيها بثلاثة مرات في النهار. والله تنقل لك يعني. لا اما تو تستانس بشوي بشوي كهو. هاي هذه ستانس. الصبر. هاي هذه ستانس. هذه تركش بحذاك هكا في ال live. ديما هذه. ديما معانا في ال live الدور نوكلوها. ليه كارثة؟ البارح عملوا عركة مع بعضهم. تعاركوا يا وقتها وانا نعلق عليهم. اضرب وقت سبي ودرش ليه والله هيك هبطت فيديو. حاسيلو donc هذا هو ال concept. live ندورو نجمو نخرجوا نلعبوا طرح padel. OK. شنو امورك مع sport؟ sportive. كيفاش sportive؟ انا كنت ancienne basketteuse. يا الزبله. والله basket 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 dunk وزماتش و ليه mais bon احنا البنات تجريو ما dunk وزماتش. اما هي basketteuse، ancienne basketteuse. لعبت مع بني خلاد وغرومبيليا. غرومبيليا الرياضية. الدالية الرياضية. ومن بعد وليت نترينا bon في الصالة، نعمل معناها نترينا normal. وبعد تغرمت بال boxe، donc بديت boxe anglaise. بعد وليت نعمل كيك بوكسينغ، بعديك ماي تاي. موي تاي جملة. موي تاي تاي شي هذاك انا اللي بالمناكب حاسيلو بالساقين وباليدين وبالركايب بالمناكب. donc وعملت CrossFit زاده. يا رسول الله معناتها توا نحب ال sport ونحب ديما نجرب ونتعلم حاجات. نحب الخبط زاد هذا اللي مش boxe anglaise. العباد كي تراني مش بالهم كلي انا ماركة يوغا. اي والله بالرسمي والله قسم. نعمل يوغا وبيلات راه نجرب كل شيء، اما ليه انا plus boxe que pilates. والله c'est bien، والله باهي الحقيقة، والله حاجة باهيه. وشنو هي امورك مع ال football كره قدم؟ نتبع مغرومه على الاخر. يا ميغو والجو. شكون جمعتك البار؟ تبعت ال coupe du monde الريال. عندي les cadeaux من بعد. بالحق. مش نقول لك شنو عندي les cadeaux من بعد. سمي لي 5 جوارات من ريال مدريد يلعبوا تو في ريال مدريد. مبابي، فينيسيوس جونيور، بالاسم واللقب زاد. بيلينغا. يا ربي راني انا ما نسميش ياسر الاسامي. ال gardien شو اسمه طويل؟ لا انا توا سميت لك الثلاثة اللي نحبهم راهو. تحبهم. الاخرين نجم نوصفهم لك كل شيء، اما توا الاسامي توا نلقاهم. باه كور كورش كورتو. لا مانيش باش نسمي تو، مانيش باش نسمي. هكا عليه خمسة هاكا ثلاثة. ثلاثة باين عندي لك cadeau هكا ولا هكا. باهي. وفرحت على الاخر اسبانيا هزت. تحب اسبانيا في الرياضة؟ لا en fait انا عديت ال coupe du monde انا وشكون الزوزه اللي يلعبوا. معناها في اسبانيا والارجنتين نحب اسبانيا. تحب اسبانيا. Team ميسي ولا رونالدو؟ رونالدو. ولا أميرة حبيتك يا أميرة والله، تحب الريال وتحب رونالدو. مع احتراماتي للناس اللي يحبوا ميسي، أما الأرجنتين عندها مواقف ما عجبونيش برشا الحقيقة. يعملوا في المشاكل. يعملوا في المشاكل. وإسبانيا مواقف كاسحة. وكالولاية يمين جمال هذاك. يمين يمال. جمال. ريتك الولايد يمين يمال. هز علم فلسطين وعندهم موقف ومحلاه وصغير. وقدام مستقبل كبير. صحيت. وماميتو تبع في ماميتو تبع في خالته. انا الحقيقة ما وصلتش خالته. ماميتو ولا نعرفها. ماميتو امراة متدينه مغربية، donc ديما تحكي كيفاش هما من المغرب ومشاو يسكنوا في اسبانيا ومن بعد هو خلط عليها. خاطر هو ابوها مغربي. مغربي نعرفوا ابوه، اصحابهم يقالوا ابوه. وامه ماخذه راجل واحد اخر وجايبه طفل وخوه. ريتو كصغير هذاك الكعبوره مهبول، هذاك ماهوش عادي خوه، هذاك الكعبوره خوه ماهوش عادي كي. حتى تعرف ماهوش normal. يا باهي عائلة مقربة. Donc نتبع وما كنتش مغرومه راهو بالفوطه، تغرمت في ال coupe du monde 2022 2020 ما نعرفش قطر، ما نعرفش شنو صار لي d'un seul coup وليت نتبع في الكره هكاك. فما شكون غرمك وحدك؟ لا وحدي. محمد رسول الله ما مشيتش اطراح، عمرك مشيت الماتش؟ لا في تونس لا. والبر كي نرى الضرب والبر به لا نزلت ال level هذاك ما وصلت. والله تشيخه والله. اي surtout يمشي لطرح الريال هاي هكا ولا فازا. لا باش تشيخيز باش تفرهد فرهيده. ترى كافيني بدا يتكعبر هكا قدام. يا ولا الشبيبة اش قاعدين يقولوا الشبيبة اخويا؟ يحكيو معاك على ميسي، قالك تاو انا كي دخلت رونالدو قالك بو يمين يمال واحد لطف برا خد اصحابهم يقالوا انا فهمتني. والشبيبه تجبد في خنار عائلتي يا يمال. اما هو يمين يمال لازم vraiment ما لازمش يعطي الطوع لبوه، معناها ليه لازم يشد يركز في carrière و خاطر بوه كل نحسه مضيع شوية، ينجم يضيع ولده معاه. كوارث الحقيقة، كوارث ياسر. وشنو جيت نقول لك، انت عندك برشا تمثل. قد ايه عندك؟ من 2011. ما شاء الله 2011. وبديت غرام ولا 15 معناها الدنيا وقت يجري فيه صح. دوبا كي غلقت ال 15 وقت 15 سنة. 15 سنة. شنو أول عمل عملت؟ أول بديت participation في فيلم اسمه باستاردو نتاع نجيب بالقاضي. نجيب بالقاضي. اما انا وقتها راني نحرك، معناها نمشي نعمل les castings. تحب انت؟ اي نحب على الاخر ونمشي les castings ونتبع ونشوف. Donc خطفت مع نجيب. Donc بديت باستاردو ومن بعد عملت des courts métrages ومن بعد قالك نتفكرك في نعورة الهواء. هاي ومن بعد d'ailleurs نعورة الهواء اول مسلسل في التلفزة، ومشيت وقتها casting، وقتها ال casting centre-ville في البيرو، مشيت عملت تصاور تبعتهم. لازم تهز التصوير هذه قبل هذايا حاصل casting قبل، وقت اللي casting و bureau محلول وعباد طالعه في الدروج وعباد هابطة وناس تستنى وصف يستنى. Donc مشيت وهزيت enveloppe فيه تصاوري وعمرت اسمي و numéro téléphone وكها. كلموني، نتذكر كلموني وانا بحضة صاحبتي، هي الطفلة تتكلم تحكي معايا وانتي ماكش. جاني تليفون. مانيش مصدقه، وقتها ما صدقتش. صحايبي تقول باك قبل. والله تقول باك، على خاطر c'est pas évident. اي بالباز ما. خاطر ما كسروا تلفزة هذوكم قبل. الكل، وعباد طالعه، عباد هابطة في الدروج، 70,000 واحد حط هو عمل اسمه. انا نتذكر حاجه، خويا صبري الكبير عمره قديه تو، صبري خويا عمره ايش 40 سنه، حاسيلو مثل مرة في لوتيل ظهر. عرفتوا لوتيل تاع قبل تاع كمال تويتي وكذا، مثل فكان لوتيل مثل قاعد في طاولة ما يعمل في حد شيء، لا فطرح ولا ياكل ولا حاجه. يا بنتي عائلة كاملة متصدرين نستناو في هاوكا هاوكا، عرفت قال هاوكا لين وصل لل écran هكا بصبعه ونزل على راسه بشريناه. يا ودي وغدوه الناس كل تحكي وريتني. figuration عملت. Même pas، والله برشا عبيد هكا والله، وهو باين خويا عنده هنا حتى نحن في العائلة عندنا اللحية ما تكملش لهنا ديما، تعرف تقص لهنا اللحيه. عرفني بلحيته صدقني في التلفزه، donc فين بالك انت معناتها في مسلسل كبير donc. donc وقتها اول دور في التلفزه، ومن بعد عملوا جزء ثاني نعورة الهواء، كي ولا يعرفني المخرج مديح بالعيد كبر لي في الدور نتاعي، خاطرني عجبته، انا عجبته في التمثيل، تعرف عليه كممثله وقتها، كبر لي في الدور نتاعي. ومن بعد العمل من بعد خدم مسلسل اسمه الاكابر في حنبعل. اكابر نسمع به. donc عيط لي دور بطوله. نفس من المخرج. ادوار البطوله، نفس المخرج. هو اللي يصير فيه مخرج يتفاهم مع ممثل ديما يولي يخدم معاهم الكل، معروف. الفاز هذا والله c'est bien. شنو اشهر المسلسلات خدمت فيهم؟ انا خاطر الحقيقة مانيش تبع برشا معناتها، اما انا ريتك برشا برشا. نعورة الهويل، خاطر العباد معروف ياسر نعورة ياسر الهويل. تبعته وقعدوا معناها يذكروه، ومايو مع الوطنية تقعد تعاود وكل شيء. أولاد الغول. اولاد الغول. بلاص. في البلاص اقوى هذيك série عندي البلاص. هند الحجامة في البلاص. البلاص باهي، البلاص باهي على الاخر هذيك. اي، جنون القايلة. جنون القايلة. أولاد الغول. اولاد الغول معروف زاد. وردة وكتاب. يزي عاد. مثلت الوردة انت مع مازدا. وردة وكتاب يا حسرة. يحكي على الثورة. قد ايه عنده وردة كتاب؟ جي بعد نعورة الهواء، اما عنده مدة كمان. عنده مدة وردة كتاب، ما تفرجت فيه الحقيقة. انا حد تضحكش، حدي مكتوب ولاد مفيدة. انت branché الحوار. ليه؟ ما انا شو انا على base مش مغروم مسلسلات جملة. نتفرج مع الشعب معناها، فهمت؟ هكا juste خاطرني باش نندمج معاهم في المجتمع معناتها. كي باش يخرجوا يعملوا قهوة في رمضان نلقى ما نحكي معاهم لا اكثر لا اقل، فهمت؟ ومن بعد وليت نتفرج في ال live مع الشبيبة معناتها. نحن accident، كان عندك فكرة الفازة الحلوة اللي صارت سنين في accident، برشا عباد معناتها، نتذكر les chiffres في رمضان نحكيو على entre 15000 و 20000 عبد unique، معناتها عبد واحد instantanément يتفرجوا معايا كان انا في المسلسل معناها. اي، في بالي. يقعدوا يتفرجوا، donc وليت نتفرج في المسلسلات وهكا ونفدلك ونبر في ال live هكا هو على sinon والله لا نتفرج حتى سيريات البرا ما عادش نتفرج. لا، انا نتفرج برشا. والتمثيل الحقيقة ملي انا صغير نعمل فيديوهات يوتيوب. نعمل فيديوهات هكا des capsules sketch، ونمثل مرة بو، مرة نلبس lunettes هكا ونبدل صوتي، مرة نمثل هكا زيد طفل زعما clochard، مرة طفل زعما عاقل. فكي واتيت سنين الفرصة ولا هي عملية ولا ما قلتش ليه. والله لو قلت لي جملة زيد، فهمتي؟ وزعما تقول في التوا في ال deux ان شاء الله. ان شاء الله، هاي accident deux. باش تقعد. شكون باش يقعد؟ دورك، شخصيتك باش تقعد. كيف في فما ال deux. بطل يتنحى هو هكا توا بالله يا ميرا، توا c'est pas facile راه باش نضال السعدي يتنحى وانت ما تتنحاش تقول. ليه عاد شنو هكا توا ما هي الابطال في بعضنا نحن ما ما نساوموش. والله ايش نقول لك، هذيك رؤية المخرج، عرفتك الكلام تاع هذيك المخرج شنو هو يراه معناتها مصلحة المسلسل. انا سوي عندي اعمال اخرى كلموني. فيك. معناتها هاي déjà عندي فيلم، عندي فيلم. اما priorité bien sûr. Bien sûr، ليه accident، ليه. اولويه إيه. ليه accident ذاك اولوية وكا، وممكن سنين رمضان عندي ممكن 3 ولا 4 اعمال، ما زلت نخمم، بنحب نركز خاطر ماك تعرف تدخل علي الشخصيات برشا ندخل بعض. تي وانا في accident مثلت انا، ظهرلي ما مثلتش، ظهرلي ما مثلتش. لا، مثلت انت اما زدتها فاز. ليه، اما c'est pas évident معناها في قدام كاميرا، خاطر صعيبة. الكاميرا مش كيما كاميرا. قدام كاميرا ويقول لك اكسيون وتولي و40 عبد virage قدامك، مش normal صح. انا من منبري هذا قلتها من عامين ونعاود نقولها بالرسمي، انا نقدر معناتها الممثلين OK، اما مرة هذه بالرسمي شابو لكل ممثل، برجولي chapeau. انت شابو. جربت. شابو على الاخر، معناتها ريت اي واحد قاعد قولي يا ماما يوني زيزك تفولي، شو اسمه، هشام سلام. Merci beaucoup على السبسوبه يا كروب. يا خلينا نفسرلك vite fait ال concept تاع الكيك هذه، plateforme اسمها الكيك. هاو نحن تو قاعدين يتفرجوا فينا 3700، انا live. هذه واحدة من الشبيبة اللي تفرج فينا بعثت sub، ال sub équivalent ل 10 دقائق. معناتها ريتو ال compteur هذاك 123. وصلوا 123 ساعة و12 دقيقة و هوبا، تحشمنيش حشمنيش يرحم والديك، عندنا ضيوف. 22 دقيقة، هاو زادوا sub أخرى تو، هذه كعبة أخرى، donc شي زيد 10 أخرى تو. 123 و 32 دقيقة. أنا يزيد لك وقت. هذيك حلاوة ال live، ما تعرفوش وقتاش باش يوفى، فهمت؟ ما تعادي كيما قلت لك عملنا قعدت 64 يوم، نجم سنة نقعد 20 يوم، نجم نقعد 100 يوم. انت وطلب الجميع. وانا طلب الجمعية، surtout طلب الجمعية. Merci beaucoup على السبسوبات على الشبيبة. C'est tout، هذا هو ال concept donc الله اعلم وين باش ترسي معناها. احلى بوراوي بوراوي فول داون وكرو. ها شنيا فما اخر مغرومه كان بالتمثيل؟ ليه؟ تلعب عندك مع ال gaming ولا ما عندك؟ ليه ليه بالكل. الجملة. مانيش فهمته داير ال concept. انا شنو نعمل هوني؟ هنا علاش وجدت في الحياة؟ راني نحاول باش نبدا à la page. اما ليه مش لا. عندي طلب شد كشكول. هذم كلهم طلبات الجمهور. طلب الجمهور هذوما قوانين، لا تعمل هكا. دالي بوكا دالي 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 بوكا دالي دالي. هذوما الجماهير هكا فلام وترشخ في فهمتي، كليت بعضها بالفلام. احلى crew، merci beaucoup على الخمسة سابات. Donc خمسة كعبات قد يجيو، خلينا نشوف كيفاه ولا. Donc كنا خمسة في العشرة 50. صحيح، donc باش نزيدو 50 دقيقة تو اللي كانت هكا باش تولي مش باش يوفى ال live. تو فهمت ال concept، صحيح تو فهمت ال concept يا مير. باش تعدي الصيف. الصيف live. اما الحاجة الباهيه معناتها باش نوريك exemple vite fait شنو عملنا عملنا معناها.